يعني حتى اذا اجى بديل يعني هو الملف مجلس النواب، المفروض الاستاذ فراس هو خبره اكثر من عندي، بس ان شاء الله الشيخ شعلان جاء باذن الله. شعلان الكرين. ان شاء باذن الله الواحد الاحد. هذا رايكم، راي الاطراف الاخرى؟ لا، احنا شريكك الكردي، شريكك الشيعي، تعرف الحاكمية الشيعية لها صوتها. حطت رئيس وزراء، الاغلبية الكردية حطت رئيس جمهوريه، الاغلبية السنية حتحط رئيس برلمان. لا لا، okay، الاغلبية الشيعية حطت رئيس وزراء بموافقة الاطراف الاخرى، بموافقة الكرد والسنه. الاقرب للاخوة بالاطار، اطمنك والله. شعلان الكريمي مور يعني؟ الشيخ شعلان ابن عشيره، تاريخ. كل الاحترام، ما لي علاقه والله، انا ما اريد ازوج بنتي. انا اريد اقول الحاكمية الشيعية وراي الكردي راح يوافق مع الشيخ شعلان. مع الشيخ شعلان. نعم. يعني ظل الحلبوسي اكيد. داخل البرلمان. احنا نحكيها.